حرامات الله صارف عليك طين. شنو حرامات صارف عليك طين؟ ترى اني بشر مصنوع من اللحم والدم. مصنوع من القنادر. يكفي انه اني بس اطب للمول الباب ينفتح لوحده الي، يعني لهالدرجة اني مهم؟ تاكل حتى الحيوان اذا فات ينفتح الباب واحد. لو كان انسان طبيعي بدون ما يحط خلطات وما ادري شنو كان بقى وجهه نظيف، بس وجهك بيه بواسير مو حبها. حقي جاي يشوف تلوث بصري، لكن انت الله خلقك بريعصة. cute انت، اتمنى ابني يطلع يشبهك. يا عمري بنات لا تيأسن، والله ان شاء الله يطلع ابنك يشبهني، واذا تريدين يطلع ابنك يشبهني بس حفظن صورتي وانتن حوامل وشوفنها قبل ما تنامن واول ما تقعدن. يعني اذا طلع ابني نفسك اشمره بالزبل بالله من الانسان الرجل. دير بالك لا تضرب. guys، واخيرا اقدر اعلن انه انا بشرتي صارت صافية، واخيرا ما جاي يصدق. يا صافي غير سريع الناصرية صايرة بعد طسات.